كالمهل يشوي الوجوه. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن عين كل حاسد ومن كل نفس. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن عين كل حاسد ومن كل نفس. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن عين كل حاسد ومن كل نفس. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث فاصلح لنا شأننا كله واغفر لنا وارحمنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل. قديش عمرك يا دجاج؟ 60 عام. من متى دخلت به؟ اتجوز باسبوع. يعني كم سنة لك فيه؟ 4 سنوات. كم عدد اللي كانوا في جسمه؟ انت لوحدك؟ انت وحراسك؟ كم عددهم؟ 6 من الحراس. كيف دخلتم الى الجسد؟ عن طريق ماذا؟ عن طريق ماذا دخلتم الى الجسد؟ عن طريق ماذا دخلتم الى الجسد؟ الساحر عن طريق الطعام ولا عن طريق الشراب ولا عن طريق ماذا؟ عن طريق الطعام. ماذا تقول في الإسلام بسرعة؟ ماذا تقول في الإسلام؟ خلصني. تسلم؟ ليش حتسلم؟ خليك على ديانتك. لا. عاوز تسلم؟ أنا مش فكرك على الإسلام، لا إكراه في الدين. عاوز تسلم ولا عاوز تخرج مسيحي؟ أخرج مسلم بس تعبيني من الساحر. الساحر لا يستطيع أن يعمل لك شيء. تريد الخروج؟ أول شيء أنطق شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. تقول وعد علي. قول أشهد
أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. مرة ثانية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أشهد أن عيسى أن عيسى نبي الله. نبي الله. الآن هل تريد أن تكون مسلم صالح؟ هل تريد أن تكون مسلم صالح؟ تكون داعية إلى جماعتك بإذن الله؟ أريد أن صالح على حالك؟ طيب هتدافع عن نفسك ازاي يا بطل؟ هتدافع عن نفسك من الساحر ازاي؟ هيحميك الله. هتقرأ آية الكرسي. ما تعرفش آية الكرسي؟ ما تعرفش؟ هتسأل أي جن مسلم هيحفظك إياه. آية الكرسي هتسأل أي جن مسلم هيحفظك إياه. تمام؟ اقرأ وراي الآن. مش الآن تكون معهم. يقول بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الآن هتخرج من القدم اليسار. هتعمل ايه؟ هتخرج من القدم اليسار صاغرا بإذن الله. يلا قول السلام عليكم. ذا الخروج. قول السلام عليكم. يلا بسرعة. قول السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قل بسم الله. كرر. بسم الله الرحمن. اقرأ الكرسي بسرعة. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تقدر سنة ولا نوم له في السماوات والأرض له ما في السماوات وما في الأرض ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ويعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ادرس قول بسرعة.
الحمد لله على السلامة. كنت تشكي من ايه انت؟ معنا بطني كانت مولعة نار. قد ايه صار لها؟ بقي أكتر من 4 سنين بدماغي ناشف، جسمي كله ضعف.